يقول الصبح خير وفرحة ونور وسلام، جميل والأرزاق فيه موزعة، والليل عكسه موحش وكله ظلام، لكن أحب أستقبله وودعه، واللي يخاف الليل لا يسهر ينام، الليل الله من دليله ضيعه، وحنا كذا نسوقها سوق الجهام ونسنع اللي ما هي بمتسنعه، جينا نبي نمشي على حسب النظام لكن عيا ما يبي نمشي معه. يا صاحبي كثر المعاتب والملام تنقص الرجال ما هي ترفعه، خلك مع العالم قليل الاصطدام، اللي شراك اشتره من باعك بعه، من عاش عمره لا صلاة ولا صيام، خله يولي وش تبي فيه اقلعه، الرجل دين وطيب وقفه واحترام وقدام وخلاص وعزوم ومنفعه، بعض الكلام يقوله وبعض الكلام ما ودك يقوله ودك يسمعه، الرجل دين وطيب وقفه واحترام وقدام وخلاص وعزوم ومنفعه، بعض الكلام يقوله وبعض الكلام ما ودك يقوله وودك يسمعه، ولا تشتكي همك على كل الأنام، الكل عنده همه اللي يوجعه، وإذا الجهات الأربعة ما هي تمام تقبل وخلى الجهات الأربعة، من تاب لله والله إنه ما يضام اللي مع الله، الله يوقف معه. صح.